بتفوتيها كلياتها. اول حكي بدها صوصو. اخر جولة. ها هاي. 17 كام؟ هاي بحثيتها. وبعدين قمر انت ما حدا بيعرف انت وين بحلب صح؟ ما بتقولي حدا. لا نهائيا، لان الداعمين يعني كلهم، كل الداعمين برا البلد، ما حدا، ما في حدا هون. مشان هيك انا مستغرب. عادي بفتح live وبنزل هيك كل القصة، عادي شو عادي. بس بتطلعي لبرا بتغيري شكلك كله صح؟ ايه. ايش عرفك؟ ايش عرفك؟ ايه بعرف اهل حلب، بعرف. انا والله بالي عندها دعم تجلدني واجلدها. على فكرة عندي دعم، والصفحة ما بينزل عليها الا اسود جد، واليوم صار عندي كثير دعم. تفضلي. بس ما لا بدي اعرف، بدي اطلع معك بالليل، كنت جيت تدعمين هلا الوقت، بس خلص يمكن نربح. ورد ورد ورد، افتحوا ال double لك ايش هاد؟ افتحوا ال double بيضونا وجهنا إرهابيات. افتحوا ال double شو كل يوم؟ لا ما بطلع. مقص الله يا سيدي، بهي الجولة مقص. بتعملي مقص مثل ما انتي؟ لا مو هالدرجة يعني، اللي بعمل مقص. يعني احترام، احترام، الحكي بيكون شريك. لا اهم شيء الاحترام. خالد. ابو زاده ساوي ما بعرف والله. triple يا عيال، ضرب ثلاثة يا عيال، triple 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 triple. ما بعرف، ما حدا عم كبس يا زلمه. ايوه خالد رنها، لك ما حدا عم كبس البنادق. لك اخ بس، لك ما حدا عم كبس، تكبيس تكبيس على الشاشه، ما حدا عم كبس، لعمل يضربوا. خالد. ايش اسمه الثاني هذا؟ بربارة. ايش هذا يا عادي؟ ما عندك شيء انت؟ ما بعرف والله ايش عم بيصير اليوم. ايش الحكم شايفني الأول. رامي عبد الله؟ لك شو شايفني رامي عبد الله؟ الحكم الاول عم بيقولوا لي في عندك شيء على التخت اصطناع، ايش هذا؟ ما عندي، ما عندي، هذا كله كذب خيو، كله كذب والله ما في شيء. جوالات عندك ايه؟ هون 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 بندق فيه الثوم. لا. ما عندك ايد هون؟ اعطيني اول حكم، ثاني حكم طيب. عندك ايد هون ولا لا؟ لا. بتجيبي اعويره؟ عندك اعويره تبعت كوسه بنجان ما عندك؟ لا هذا استوديو تصوير، ما هو بيتي، هذا استوديو تصوير. تصوير ايش؟ يعني بصور اللايفات، استوديو مستاجرته بصور فيه اللايفات. ما في. ابو زاده عم بقولوا بالساوي ابو زاده. ما بعرف شو يعني ابو زاده، ليك انا ماني عم بستشرف، ما بعرف، انه بضلوا يقولوا لي ابو زاده، ما بعرف. عندك يعني مشط؟ ما بعرف. عندك مشط مدور مبروم؟ هاي مشط. فرجيني. لا مبروم، مبروم عندك مبروم غير هذا. لا ما في. طيب هذا قلبي المشط بالعكس. بتفوتيها كلياتها اول حكي. وابدا فوتو، انت شايفني بشتغل دعارة؟ اختاري انت وين ما بدك، وين ما بدك، ما بس. وين بدي فوتو؟ ايش الحكم؟ احكام اعطيني جلد. حكم رقص، اعطيني حكم رقص ايه، اعطيني حكم بتعرفي رقص ترقصي؟ شرقي. ايوه. ايه. يا ايوه بحب رقصي. الرقص. ايه ما علي. ايه انا بحط لك اغنية على كيفي، بدك تعرفي ترقصي عليها، اذا ما عجبني ما بقبل. Okay يلا. انا كل live رقص اصلا، كل ال live رقص. الداعمين بدعموني على رقصاتي والله. بدي ايش بكون. يلا جاهزة؟ جاهزة يلا. يلا. كرامتك، بتهيني كرامتي، ما جولة واحدة اهانة مسبات. ما لا ما ليش ما تقبلي عادي؟ بدي ايش بدك تهين كرامتي واهين كرامتك؟ لا خلي عادي، خلي العالم تصور يضل ذكرى. ليش؟ هي جولة واحدة بس نلعبها اهانة. لا انا ما بصور هيك، لا يا ليه؟ لا انا live ي كلياته رقص، احكام، قهوة، رقص، ما بعرف، اول مرة بطلع معك اكيد ما تخيلت هناك كل اكلت خرا. عرقتني، عرقت. طبعا، ايش مفكرة النيتشه هوين؟ بكره بنلعبها؟ لا ما خرج العب معك، ما خرج العب معك لانه انت بكل الجولات رح تفوز. طيب ضيفيني على السناب، ضيفيني على السناب، سنابي بال bio ضيفيني عليه. ما عندي سناب صدقني، ما عندي سناب، ما عندي الا انستغرام. شلون بتتواصلي انت مع العرصات، قصدي مع الاشخاص؟ احكي هيك على fans على الانستغرام. لا يعني شو انا عم بقول لك شو بتتواصلي معي يا جدبي؟ شو بتتواصلي يعني بتتواصل؟ على الانستغرام، على الانستغرام. ما في، انا الانستغرام ما هو كويس، بركي صورتيني. يلا bye. okay نزلي سناب. لك ايش نساوي؟ جاي اقوم جاي اعلمك على الصلاة. بدنا نساوي بنجان. ايوه يلا، بدك شيء؟ صحيح قلتي ما عندك انستغرام، تعي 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 تعي. ليش قلتي ما عندي انستغرام؟ انستغرام؟ انا لا، انا عندي انستغرام بس ما بفتح منه live، بس بتفرج فيه، بتصفح فيه بس ما بفتح منه، بس تيك توك عندي. تعي نلعب حكي مرة لهونيك تنفذي. لا ما بقدر. ليه؟ لهالدرجة احكام ليه؟ ما بقدر، احكام رقص، احكام احكامي جلس صح؟ ما توقعتي انه احكامي لهالدرجة صح؟ ما هالدرجة ما توقعت، بضلوا يكتبوا لي رامي رامي رامي، ما توقعت. عرقت لسه عم بقول لك لسه هذا ولا شيء، بس انت ما تنفذي احكام. لا خيو دخيلك، انا بنسحب. بقول لك قولي التوبة. يلا bye. يلا bye.